طبعا بعد الاتفاق اللي تم بنسبة 100% ما بين كلا الأندية، ما بين نادي بورنموث وبين نادي باير ليفركوزن، بشأن انتقال اللعيب أمين عدلي صاحب الجنسية المغربية اللي بيلعب جناح أيسر، انتقاله من نادي باير ليفركوزن إلى نادي بورنموث بشكل دايم. طب تمام، قيمة الصفقة تكون عاملة كام؟ 30 مليون يورو ده الإجمالي. اللعيب عقده ينتهي امتى؟ عقده ينتهي في 2028 مع نادي باير ليفركوزن. اللعيب يوم لما انضم للنادي ده تحديدا كان يوم 1/7/2021، قادم نادي تولوز الفرنسي بقيمة 7.5 مليون يورو. اللعيب يوم لما سجل أول هدف بشكل رسمي مع النادي كان يوم 28/8/2021 ضد نادي شتوتجارت في الدوري الألماني.